السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الفطائر هادو اللي تيجيو بهذا الشكل هذا، وصراحه تيجيو لذاذ لذاذ لذاذ، بواحد العجينه اللي كتجي مقرمشه بزاف. فكنتمنى انه ينالوا الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نقول لكم ما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم ولا لايك ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين والمتتبعات ديال هذه القناه هذه. كنتمنى لكم فرجه ممتعه، ودابا ان شاء الله ندوزو مع المكونات ديال الوصفه. هنايا عندي 700 غرام ديال الطحين اللي درت هنايا بيضه. غادي ندير معلقه كبيره ديال العسل. انا حاولت نخلي لا فيديو هكا ما نسرعوش باش هكا يعني تتبعوا المراحل. غندير ندير شويه الملحه. المهم غنضيف واحد شويه حيت كنت نقصت شويه ولكن غادي ضفتها. انا غادي ندير 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. صافي هنا غادي نبدا نخلط بالماء، غيكون غير شويه دافي ماشي بزاف، غير واحد شويه فقط، غير المهم تحيد منه ديك البروده. صافي هنا غادي نخلط هنا هكا كما كتشوفوا. غادي نحاول انا غادي نعجنها. هنا غادي نجمعها وغادي ندلكها غير واحد شويه، يعني ماشي بزاف، يعني غنديها ونجيبها هكا. وبالنسبه للعجينه يعني ما تكونش قاصحه وما تكونش رطبه عاوتاني كاع بزاف، المهم شويه. المهم كتحسوا بها في يدكم شويه هكا رطبه واحد شويه. من بعد هنايا غادي نديرها نخليها ترتاح، يعني تقريبا راه بحال هكا. انا درتها عجنتها في الصباح وغادي نخليها هكا، يعني خليتها حتى العشيه خدمت بها. هنايا عندي البصله، عندي هنا 3 الحبات ديال البصله، عندي 4 الحبات ديال الخيزو اولا الجزر، عندي 5 الحبات ديال القرعه الحمراء، وعندي هنايا 3 الحبات متوسطين ديال الفلفله حلوه، الفلفله الحمراء. هنايا في مقله غادي نشحر. المهم انا هنايا الطريقه اللي كندير انايا هي اللي خدمت معكم بها، هذه هي طريقتي في الخدمه. هنايا غادي نشحر البصله هي الاولى. هي راه فيها شويه الوقوف وفيها شويه ديال التمر بهذه الطريقه اللي كندير، ولكن صراحه انا كتعجبني هكا. والمهم واللي ما عندوش استعداد انه يوقف فبلا ما يدير يخلط كلشي في مره واحده. هنايا شحرت البصله، غادي نشحر الفلفله حتى هي. صافي المهم اللي شحرتها راه تنحيدها تنحطها في داك الطبسيل، يعني راه خليت لكم كلشي باين. انا غادي نشحر القرعه حتى هي. صافي من بعد انا غادي نشحر هنا خيزو اولا الجزر. صافي من بعد هذاك خيزو غادي نخليه تما، وغادي نقص البوطه حتى لحد، وغادي نرجع داكشي كله اللي شحرته. انا هكا كيعطيني واحد المذاق شويه مختلف على باش ندير يعني كلشي في مره واحده. هنا غندير نص معلقه ديال الخرقوم او الكركم، غندير معلقه عامره صغيره ديال التحميره اولا البابريكا، نص معلقه ديال السكنجبير معلقه صغيره، المهم ونص معلقه صغيره ديال القزبور يابس اولا الكزبره. المهم انا غادي نزيد البزار. انا كنت نسيتو ولكن غادي نعاود نزيدو، كل مره كنسى شي حاجه. هنايا غادي نزيد واحد شويه، غندير واحد شويه الملحه. هنا صافي حتى غنكمل وغادي نعاود ندوق. الا كان باقي لي هذا سميتو خاصو شويه الملح غادي نعاود نزيدو. هنايا صافي غادي نبقى نحركو هكا مزيان حتى غتنسجم لي ديك العناصر كلها، يعني دوك المكونات مع بعضياتهم. هنا غادي نزيد الشعريه ديال هكا، الشعريه ديال هذا الفيرميسيل. وهنايا غادي نبقى نحرك حتى باش هكا ينسجموا مع بعضياتهم. هنا راه زدت شويه ديال البزار، واحد نص معلقه صغيره ديال البزار. صافي من بعد هنا غادي نزيد حك ديال الطون اولا التونه. وهنا اختيار اللي بغى يديروا اللي ما بغاش يعني بلا ما يديروا. هنا غادي ندير واحد 2 معالق كبار ديال المعدنوس، القزبر المعدنوس. هنا راه زدت 3 كاع. صافي هنا غادي نعاود نحرك. انا هنا راه طفيت عليه، عاد زدت عليهم هذاك القزبر المعدنوس وداك الطون حتى طفيت عليه عاد زدته. صافي هنا في هذه الاثناء هذه غادي ناخذ العجينه بعد ما ارتاحت ليا مزيان. عندي شويه ديال الزيت، عندي هنا شويه ديال الزبده مذوبه،
وهنايا عندي خليط ما بين طحين الفينو والمايزينا وواحد نص باكيه الخميره، يعني 4 غرام ديال الخميره اللي دايره فيها، ما دايرهاش فيها بزاف. المهم هذاك الخليط خلطته وقديتهم يعني مزيان وحطيتهم في ديك الصفايه هكا باش منين هكا نبدا يجوني ساهلين في هذا. هنا من بعد غادي ندير الكويرات ديالي هنا صافي. من بعد ما كورتهم راه حطيتهم صافي. من بعد هنا غادي نبدا نسرح العجينه مزيان. غادي ندير واحد الرشه خفيفه هكا بالزبده وغادي نرش عليه بهذاك كما كتشوفوا داك الطحين ومايزينا وديك الخميره بديك الطريقه. صافي نفس العمليه غادي نبقى هكا نكررها وغادي نبقى نطويهم دائما هكا على 4، يعني بحال الطيات ديال المسمن عادي صافي. ومن بعد غادي نبقى نحطهم حتى غادي نكمل كلشي. لهنا راه حاولت سرعت شويه حيت راه الفيديو راه تقريبا مشى حتى نص شي 30 دقيقه اللي كانت فيه، راه نقصته. ولكن نقص هاد المراحل ديال العجينه. هنا من بعد ما ارتاحت لي العجينه غادي ناخذ الاولى وغادي نسرحها بهذه الطريقه كما كتشوفوا بالطول. هنا غادي نبدا نحط الحشوه هكا في الجناب في الحاشيه باش غادي هكا ندير ديك الحشوه. هنا قد ما بغيتو تعمروا عمروا. الا كانت الحشوه هكا الا بغيتو تعمروا مزيان فغادي تزيدوا على هاد المقادير اللي درت، يعني على بالنسبه للخضره البصله وداكشي كله غادي تزاد باش تقدكم ويجيو هكا معمرين مزيان. يعني الا دوبلتوها غتكون احسن. صافي هنا غادي ندير ديك اللويه غادي نبقى نلوي عليهم بهذا الشكل كما كتشوفوا. انا هنا ما تقلت شويه هكا باش تشوفوا الطريقه كيفاش. صافي هنا راه تنحطهم هنا في الطاوه حيت انا ما جاني ما كاينش اتساع فين يبان كل شيء هكا باش تشوفوا الطاوه. ولكن بعد راني غادي نوريها لكم. صافي المهم غادي نكمل انايا هاد غادي نحبس وغادي نكمل يعني هذوك المسمنات اللي عندي بهذه الطريقه. هنا صافي من بعد ما كملتهم هما شوم كما حطيتهم هكا كلهم على الطول. هنا خلطت صفر ديال البيضه مع شويه ديال صوص الصوجا. صافي غادي ندهنهم كاملين حتى غادي ندهنهم. صافي من بعد هنا غادي نقطعهم على 3 هما باقيين خضرين بهذه الطريقه. يعني هنا كيعطيوكم كميه يعني صراحه تيخرجوا كميه لا باس بها بالنسبه لهكا الواحد يبقى يدير شويه بشويه. اللهم بهذه الطريقه كتجيو مزيان. المهم الفطائر ديالنا كما كتشوفوا جاو على هذا الشكل هذا محمرين جاو زوينين. على هنا هما كنشوفهم هنا كيفاش كيبانوا. انا هنا غادي نوريكم وحده تشوفوها كيفاش دايره ديك القرمشه ديالتها. هانتوما شفتوا كيفاش كتفرتت. فصراحه هادو كيجيو زوينين بهذا الشكل هذا وفي نفس الوقت راه كيعطيو. فهنا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. فكنتمنى الاعجاب ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. وكالعاده دائما كنتمنى لكم التوفيق وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.